أبل وسامسونج لمن الصدارة؟ أهلا بك في نشراتك. نذكركم بالمشاركة في مسابقة مهرجان قطر للتسوق، وأنت سوف تختار الجائزة. شاهد حلقة مستر كيو للمزيد من التفاصيل. يقولون مصائب قوم عند قوم فوائد. أبل أعلنت عن نتائج الربع المالي الأول لهذا العام، فهل نجحت باستغلال أزمة سامسونج؟ شاهد لتعرف. يقول رئيس شركة أبل تيم كوك بعد مطالعته للتقرير المالي لشركته إنه يشعر بسعادة غامرة. شركة أبل أعلنت عن نتائجها المالية للربع المالي الأول من عام 2017 والذي انتهى في 31 من ديسمبر لعام 2016. التقرير أظهر أن أبل عادت لصدارة عدد مبيعات الهواتف الذكية بعد غياب عدة سنوات سيطرت فيها سامسونج على المبيعات، لكن أبل كانت مسيطرة في الأرباح في هذه السنوات، وحققت أبل إيرادات قياسية بلغت 78 مليارا و350 مليون دولار، وصافي أرباح 17 مليارا و890 مليون دولار. This is iPhone 7. الشركة عليها أن تكون ممتنة لهاتف آيفون 7 مع أخيه الأكبر 7 بلس، والذي أنعش المبيعات وأوصلها إلى 78 مليونا و290 ألف جهاز آيفون في الربع الأول، مقارنة ب 74 مليونا و780 ألف جهاز في الربع نفسه من العام السابق، وهذا رقم أعلى بقليل من شركة سامسونج التي باعت 77 مليونا و500 ألف هاتف ذكي في الفترة نفسها. وهذه المرة الأولى التي تخسر فيها سامسونج الصدارة منذ الربع الأخير من عام 2011. لكن السبب المنطقي لهذا التراجع لا يكمن فقط في قوة مبيعات آيفون 7، بل أيضا لأن سامسونج حرمت من مبيعات هاتف نوت 7 وسحبه من الأسواق، مما جمد أرقامها ودفعها المرتبة الثانية. ورغم مبيعات أبل القياسية، إلا أن تقريرا عكر صفو إدارة الشركة بعد كشفه عن نتائج مفاجئة بأن هاتف آيفون تراجع للمركز الثاني في المبيعات داخل الصين لصالح هاتف أوبو R9، وهي المرة الأولى التي يحدث فيها ذلك منذ 5 سنوات. تقرير آخر كشف أن ألفابت، وهي الشركة الأم لجوجل، تعتبر العلامة التجارية الأعلى قيمة في العالم مع 109 مليارات دولار، أما أبل بقيمة 107 مليارات دولار. لكن التحدي الحقيقي أمام أبل في بقية العام هو الحفاظ على القمة، خاصة أن سامسونج كشرت عن أنيابها وتستعد لانطلاقة قوية مع هواتفها الرائدة والمتوسطة. هل تتوقع استمرار أبل في الصدارة أم لسامسونج عودة قوية؟ دراسة جديدة كشفت عن أكثر تطبيق دردشة منتشر في كل دولة من دول العالم، فماذا عن البلاد العربية؟ إذا كنت تعتقد أن التطبيق الأخضر واتساب هو الأشهر من بين تطبيقات الترسال الفوري في كل البلاد العربية، فهذه المعلومة تبين أنها غير دقيقة وفقا لدراسة حديثة لموقع سيميلار ويب. الدراسة استندت على تجميع بيانات من نظام تشغيل أندرويد في 187 دولة حول العالم، ولم تشمل الأجهزة العاملة بنظام iOS. عربيا يسيطر واتساب على 14 دولة عربية، وهي دول الخليج العربي، اليمن، الأردن، سوريا، لبنان، المغرب، مصر، السودان وموريتانيا. أما تطبيق فيسبوك ماسنجر فقد سيطر عربيا على 3 دول، وهي فلسطين والجزائر وتونس، فيما كانت الأيقونة البنفسجية لتطبيق فايبر هي الأكثر استخداما في العراق وليبيا. عالميا يسيطر واتساب على 109 دول في العالم، ثم تطبيق ماسنجر فيسبوك المرتبة الثانية في 49 دولة، بينها دول عملاقة كالولايات المتحدة وكندا وأستراليا، ثم تطبيق فايبر في 13 دولة، بينما سيطر تطبيق لاين بأيقونته الخضراء في 4 دول آسيوية بينها اليابان، وسيطر تليجرام في دولتين هما إيران وأوزبكستان. أما تطبيق ويتشات فقد اكتفى بأكبر دول العالم من حيث عدد السكان، والكلام هنا عن الصين. من مفاجآت الدراسة أن تطبيق IMO هو الأول في كوبا، وتشات أون في إريتريا. وإذا كنت تظن أن BBM قد فات زمنه ومات خبره، ففي إندونيسيا لديهم رأي آخر وهو المفضل لديهم. ومن التطبيقات الغير مألوفة هو كاكاو تولك في كوريا الجنوبية. كان هذا على صعيد الدول، فماذا عنك؟ سؤال الأسبوع: هل تفضل مستشعر قزحية العين أم البصمة في الهواتف الذكية؟
يرى 45% من متابعي رقمي أنهم يفضلون إضافة مستشعر قزحية العين في الهواتف الذكية بدلا من مستشعر البصمة نظرا لسهولة الاستخدام وقوة الحماية، لكنهم يأملون تطويرها لتعمل مع النظارات الطبية والظلام. لكن 35% ما زالوا يفضلون مستشعر بصمة الإصبع في الوقت الحالي، وهناك 20% يتمنون جمع الميزتين مع بعضهما في الهواتف الذكية الرائدة، كما ستفعل سامسونج مع هاتفها جالاكسي S8 المرتقب. الفائزون الخمسة بمسابقة أجمل صور لهذا الأسبوع: تشاهدون استعراض كافة الصور في فيديو على صفحتنا في فيسبوك. والآن هيا سريعا لأهم أخبار الأسبوع. سامسونج ترسل دعوات لحضور مؤتمر خاص بها يوم 26 فبراير الجاري خلال فعاليات معرض الهواتف MWC 2017 مع تشويق لجهاز تابلت جديد. وهنا تسريب صور جديدة تؤكد ما جاء في حلقة نشرتك السابقة بأن هاتف جالاكسي S8 قادم بدون زر رئيسي ووضع مستشعر البصمة في الخلف مع إطارات أكثر نحافة. تقرير يتحدث أن لعبة هورايزون زيرو داون ستأتي بدقة 2160 بكسل مع رفع الدقة إلى 4K ومستوى جديد ومتطور في أساليب اللعب والذكاء الاصطناعي. الرئيس التنفيذي لشركة نينتندو يقول إن هناك أكثر من 100 لعبة يجري تطويرها حاليا لجهاز نينتندو سويتش. ميزة قادمة لتطبيق انستغرام تسمح للمستخدمين إضافة أكثر من صورة واحدة على الحساب، مثل إضافة ألبوم صور لحدث معين. سناب شات يعمل على توفير مزايا جديدة للفلاتر في التطبيق مثل التعرف على الغيوم والمباني ووضع الأشكال لها. تابعنا على حساب رقمي على تطبيق رقمي TV. ونبقى مع سناب شات وانستغرام. إحصائيات جديدة تظهر تراجع التطبيق الأصفر أمام انستغرام، وذلك بعد إطلاق ميزة القصص والتي أدت لانخفاض في مشاهدات قصص سناب شات بنسبة 15% إلى 40%. شركات تقنية منها جوجل ونتفليكس تعتزم تقديم دعوى قضائية تطعن فيها قرار ترامب الأخير والذي نص على حظر مواطني 7 دول إلى الولايات المتحدة. وفاة السيد ماسايا ناكامورا مؤسس لعبة الفيديو الشهيرة باكمان. الدوري الألماني بوندسليغا يستعد لاعتماد تقنية الإعادة بالفيديو بشكل رسمي في مباريات الموسم المقبل بعد نجاح التجارب عليها. بطاقات انفيديا الرسومية القادمة ستأتي بمعمارية فولتا قد تأتي بحجم 12 نانومتر، هذا ما كشف عنه تقرير جديد. خدمة الدفع الإلكتروني من سامسونج بدأت تصل إلى المنطقة العربية وذلك في الإمارات، وهي خدمة تسمح لمستخدمي هواتف سامسونج من الدفع إلكترونيا عن طريق الهاتف بدون الحاجة لبطاقات الائتمان أو الدفع النقدي. ابتكار روبوت شفاف يغوص تحت الماء لصيد الأسماك من معهد MIT التقني ويتحرك تحت الماء بسرعات متعددة للبحث عن الأسماك واصطيادها، ويمكنه إعادة الأسماك إلى الماء مرة أخرى وفقا لرغبة المستخدم. هل تتذكرون شاشة LG النحيفة جدا بسماكة 2.5 ملم؟ الشركة تعلن أن سعر النسخة ذات مقياس 70 إنش يبلغ 20,000 دولار. وأخيرا مع عالم السيارات، شركة BMW الألمانية تعلن أن الطراز القادم من سياراتها المستقبلية والمعروفة باسم iNext سيتم إطلاقها في 2021 وستكون كهربائية وذاتية القيادة بالكامل. لايك وشير لمساعدة فريق رقمي. ونختم مع فيديو لمشروع كرسي مخصص لألعاب الواقع الافتراضي ويتحرك بزاوية 360 درجة. نلقاك الأحد القادم.